السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة النحل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه. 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 سبحانه وتعالى عما يشركون. سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا. على من يشاء من عباده أن أنذروا. फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से. على من يشاء من عباده أن أنذروا. على من يشاء من عباده أن أنذروا. على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. أنا فاتقون. لا إله إلا أنا فاتقون. لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق. خلق السماوات والأرض بالحق.
تعالى عما يشركون خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون फिर से لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون حين تريحون حين تريحون وحين تسرحون حين تريحون وحين تسرحون وحين تسرحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس لم تكونوا फिर से पढ़ें وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر फिर से पढ़ें और ध्यान से ولو شاء لهداكم أجمعين لهداكم أجمعين هو الذي أنزل من السماء ماء
لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون फिर से पढ़ें لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون لآية إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون يعقلون وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون إن في ذلك لآية لقوم يذكرون لآية لآية फिर से पढ़ें إن في ذلك لآية لقوم يذكرون وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا फिर से पढ़ें وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون مواخر
مواخر فيه ولتبتغوا फिर से وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وسبلا لعلكم फिर से وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون وبالنجم هم يهتدون أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم والله يعلم ما تسرون وما تعلنون والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله